السلام عليكم مشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى نلقاكم هاد لا فيديو في احسن الاحوال وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه لعلاج الكحه والزكام بمكونات اقتصاديين وموفرين في اي بلاصه. كما كتشوفوا معايا عندنا هنا فانيت ديال الفليو راه معروف، عندي هنا 10 ديال الحبات ديال فانيت ديال الفليو، وهولز تا هو راه معروف، عندي 5 ديال فانيت ديال هولز. وهادو هما المكونات والماء، يعني غادي ندير قياس ديال هاد القرعه اللي غادي نحافظ عليها بالسيرو ديالي. هادو هما المكونات البنات كما كتشوفوا معايا، راه كيجي بحال السيرو ديال النعناع اللي كناخذو في لا فارماسي، غير جربوه وغادي يعجبكم ان شاء الله، راه كينفع الكبار والصغار. وصافي هذا هو السيرو ديالنا من بعد فاش خليناه الليله كامله، راه بحال ديال النعناع، داك السيرو اللي كناخذو في لا فارماسي بحالو في المذاق في كل شيء. وصافي هذا هو السيرو ديالنا كما كتشوفوا معايا، حافظت عليه في هذه القرعه ديال السيرو. كنتمنى تجربوه، ما تنساوش ديروا اللايك واشتراك في القناه باش يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو مع الناس، وشكرا.